أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بالقاسم محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين الهداة المهديين سيما بقية الله في الأرضين أرواحنا فداء واللعنة الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. اجدان گرامی، روزداروں، مومنوں، آج شب قدر ہے اور بہت اہم رات ہے۔ اس رات کو اللہ کے ساتھ احیا اور راز و نیاز اور عبادت کے ذریعے اپنے